تبييض الاموال، تبييض امك، هذه امك خصنا نبيضوها. انا راه كيعصبوني بحال هذوك تبييض الاموال، هذا الزمر هذا كيقول تبييض الاموال، ما فهمتش انا شاد تبييض الاموال، ما فهمتش هاد التخربيق. مصر من الاولين ديك المرة ناضوا لهم. هاي اعلنت وزارة الداخلية المصرية الخميس عن ثاني قضية غسيل الاموال عبر منصة تيك توك بعد حمله موسعه طالت صانعي المحتوى المسيء والخادئ للحياه. وقال لك اكثر اللي كانوا كيديروا هاد اللعيبات كتلقى داك ال contenu ديالهم، فهمتي، ما كاينش شي contenu structuré، كذا freestyle. وذكرت وزارة الداخلية في بيان اليوم ان قطاع مكافحة جرائم الاموال العامة والجريمه المنظمة اتخذ الاجراءات القانونية حيال صانع محتوى مقيم بمنطقة القناطر الخيرية في محافظة القليوبيه لغسل الاموال المتحصله من نشاطه غير المشروع في انشاء واداره صفحة مواقع التواصل الاجتماعي. هذا بعدا شدوه، فهمتي، شدوه كان عنده الحشيش، كان عنده ال ice اللي هو ال crystal meth، تفرجتي في Breaking Bad، هذاك المخدر هذا، وتبيض الاموال وكذا. السلام عليكم خوتي، واش في اخباركم نايضه قرباله ونايضه السيوفه كما كيقولوا مؤخرا في جميع منصات مواقع التواصل الاجتماعي في بلادنا على تبييض الاموال، خصوصا في تيك توك، من بعد ما هذيك العصابة او هذيك المجموعات اللي كانوا كيديروا هادشي ديال تبييض الاموال ما تفاهموش على شي حاجة وبداو كيفرشوا في بعضياتهم اوديوات وصور وفيديوهات وحقائق خطيرة خلات كل شيء مصدوم هذا الاسبوع في جميع منصات مواقع التواصل الاجتماعي. القضية فيها خوتي الملايين الصحاح والملاير عباد الله. بنادم كان ما عنده حتى عشات ليلة غير كيطلب في مواقع التواصل، حتى دابا ولا فين بسبب تبييض الاموال اللي جايين من المخدرات، تجارة في اعضاء بشريه، النصب والاحتيال وزيد وزيد. وظهرت اسماء من العدم اللي كتمارس هذا النشاط الغير القانوني في مواقع التواصل الاجتماعي، ومنهم واحد خونا يدعى ريفينو اللي تربع على عرش الداعمين في تيك توك وبارك وكيصيفط ب 100 سبع 200 سبع على ذاك الفقيه، ذاك الموسخ الخانز الهاتر اللي رجع بين عشية وضحاها ملياردير وكيصيفط للشكاح وكيصيفط المجموعة ديال عباد الله. واحد ال dossier عندي على شي حاجة في تيك توك، ناري. المهم باش تعرفوا شي غير ملي تسمعوا السبوع، ناكد لكم، بغيت ناكد لكم من مصدر موثوق ان داكشي ديال السبوع السبوع السبوع، داكشي اللي كيخلع، de source sûre، c'est que du blanchiment d'argent. كيكون واحد الناس خدمتهم هي كيغسلوا الفلوس، كيدخلوا لهادو اللي معروفين في تيك توك، صافي كيبقى يصيفط لك السبوعه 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 السبوعه، انت كتخرجيهم، كتعطيه واحد، كتردي ليه شي حاجة وكتاخدي انت شي حاجه. ولقاو شي ناس محترمين جدا جدا بقرايتهم وب niveau هم، هادشي اللي كيضلوا يديروا. داكشي علاش كتلقاهم جالسين 12 ساعة 14 ساعة في اللايفات فهمتي، السبوع السبوع السبوع، النموره النموره النموره، les baleines، السبوع النموره، c'est ça الخدمه. قسما بالله العلي العظيم داكشي كيخلع، ومازال غادي يحطوا عليهم مازال الدولة غادي تنوض. المهم انا ال dossier اللي عندي غيتقعدوا لهم صحاب السبوعه، ايامكم معدوده، قسما بالله العلي العظيم الى قريبا غادي تسمعوا بشي حوايج. هذا dossier في ميكرو، قريبا غتسمعوا بشي حوايج على هادشي ديال السبوعه، ce n'est que du blanchiment d'argent. قريبا غتسمعوا بشي حوايج في شي ناس غتخلعوا، ما غتصدقوش وما غتصدقوش، غتصدموا في شي ناس dans quelques mois اللي خدمتهم هي هادي. انتم كيسحب لكم بصح لا لا مدام، لا لا راه عندها الداعمين، c'est البزناسه ديال le blanchiment d'argent، خدمتهم هو هادشي. كيعطيو كيرونوا ما بين les associations، ما بين هكا ال social media وهادشي بحال هكا. غتصدموا. عقلوا على هاد الهضرة باش تنوضوا تقطعوها وتحطوها في تيك توك، قريبا غتصدموا. لا حبيبه، هذوك السماسريه، هذا c'est du business. هادشي ديال السبوعه اللي نتوما كتقولوا ناري اختي راه وصلها 70 سبع 10 السبوعه، هذه الخدمة ديال واحد الفئة ديال الناس ما كيكونوش كاينين، كيكونوا في واحد البلاد اللي ما فيهاش الحظيه على هادشي ديال الفلوس، وكيختاروا هادو اللي مهيفين، كيكونوا هما كيعرفوا من يمشيو، ما كيجيوش عند des personnes comme moi، ولا كيديروا كيجربوني. عقلتو فايت تجربت، كيجربوني واش غنتشد ولا ما واش مهيفه على الفلوس ولا ما مهيفاش على الفلوس. ملي كيلقاو هذوك اللي مهيفين على الفلوس صافي كيصيفطوا لهم المرة الاولى، النشبه الاولى، النشبه الثانية، كيتشدوا ليهم صافي السلام عليكم وعليكم السلام. انا غادي نصيفط لك 10 السبوعه، غنصيفط لك 20 سبع، غتردي ليا شحال غتجيك في تيك توك الثمن فلان فلاني، غتردي ليا الطون، غنصيفط لك واحد السيد عطاها لها enveloppe وشي الاخر بالصحة والراحة. هادشي عنده السماسريه ديالو، كيعرفوا عند من يمشيو، كيجربوا، كيشوفوا شكون كيتشد لهم وشكون ما كيتشدش لهم. شكون اللي فينا حنا سيدنا يوسف غيجي واحد يقول لي شوف غنهبط لك انايا واحد 100 مليون في السيمانة وضرب معايا؟ شكون اللي فينا عنده هاد الكاريزما وهاد الشخصية غيقول لي لا ما ناخذهاش 100؟ شكون اللي فينا في هذا الزمان الحالي؟ انا نذكر نفسي بالسوء، انا الاول، راه ماشي غنبدا نزكي نفسي. الدولة مهم انها ت contrôler الفلوس فين داخله وفين غاده. علاش؟ حيت لما عرفتيش، الا كانوا الملايين ديال الفلوس كيدخلوا عن طريق تبييض الاموال وكذا، وانت ما كتعرفش دوك الفلوس اللي كيمشيو ولا شنو بلانهم، فراه يقدر يتمولوا بهم الساط بزاف د الحوايج، يتمولوا بهم الساط شي حوايج اللي يقدروا يزعزعوا الامن ديال الدوله، فهمتي؟ parce que الفلوس يقدروا يديروا اي لعيب. OK، so كما قلت لكم، مصر من الاولين ديك المرة ناضوا لهم. هاي واش هادشي كيطرا في des plateformes اخرين؟ اخويا انا ما عرفتش، ولكن اللي دايرة boom راه هي تيك توك. زعما تقدر تكون تويتش، كيك، I don't know، mais تيك توك this is how it goes، money laundering. داكشي انا كيبان لي شي واحد كيصيفط شي واحد شي سبع ب 5000 درهم او حبا فيه، والاخر ما كيدير حتى وزه، مريح وكيشوف في الكاميرا و he's saying whatever or something، بلا ما نذكر السميات، كاينين بزاف. so بحال هكا كيطراو تبييض الاموال في التيك توك. واضحة الدراري ولا نزيدو نعطيو شي exemple اخر؟ قتلني الحسن، انا كنشرح لك اش طاري يا صاحبي. هذا مالو هذا؟ واش بنادم هارب ليه ولا مالو؟ تعلم تبيض فلوس غيمشيو يشدوك اصاحبي. واش كتحب الدولة ناعسين؟ راه انت كتظن بان الدولة ما جارياش معاك. الدولة دابا راه عندها département حاضين غير influencers واش كيديروا في الانترنت، tout simplement. دابا في نظرك نتايا هاد خونا هذا اللي شدوه بسرعة البرق بفيديو مصور 360 p، مشاو جابوه sur place، كيفاش؟ حيت كاينين département خاصين بهادشي ديال الانترنت وال digital ويتبعوا. OK، شنو اللي ما يمكنش؟ وانا كنقول لك في مصر شدوا 30 واحد، انت جينا معاك المغرب قلت لي ما يمكنش. غير باش تعرف الساط اش كيطرا في العالم ديال ال social media، فهمتي؟ الله عرف money laundering، الله عرف تبييض الاموال، الله عرف. انت مريح تيك توك ديما صيفط لي سبع وليت عزيز على هاد التيك توك، هذا عزيز على الناس، ديما كيصيفطوا لي السبوع، ديما كيضروا يا المهم ما كنتهم حتى شي واحد، mais كنقول لك شنو هو يقدر يطرا في تيك توك وكيفاش يعني. so هذا هو ال plan ديال اش كيبان لكم الدراري نتوما؟ واش كتبان لكم logique بعدا دوك ال donations؟ الصاد بنادم كيجي كيبدا يعطي الفلوس هكاك، يعني حب بحال كتقول لي عندي 10000 درهم غنمشي ندخل واحد كيدير تيك توك وصيفط ليه الصاد ديك 10000 درهم، نقول له thank you. والفقيه راه كاين فقيه ولد الدرب، كاين فقيه الجامع الحسن الثاني، كاين فقيه الولفه، كاين فقيه في بلجيكا، كاين فقيه في تايلاند، كاين فقيه في اسكتلندا، كاين فقيه في نيويورك. سمو عليه خويا، اجي عشيري قود عليا amicalement. فين انا مبلوكيك عشيري، ما عرفتش كيفاش مبلوكيك، مبلوكي ليا كيفاش مبلوكي؟ تسمو عليه. سير سير اخويا، خرج من عندي، الله يسهل لك، الله يحفظك. الدنيا كاملة فوقها غتقرص انت الا كنتي هادشي كديرو بصح. صباح الخير، مساء الخير. عامين وانا نهضر لكم على تبييض الاموال، عامين وانا نقول لكم راهم حاطينهم كي الدجاج في لوطيلات في دبي، في قطر، يبيضوا في البيض، ويا يبيضوا في الخر، داكشي اللي على بالكم. قلتها لكم ياك، نهار اللي بدات ايران تضرب وتخطا، درت فيديو لهذوك اللي بقاو يتجاروا في المطارات تاع دبي، قلت لهم قعدوا فين راكم، قعدوا تما، ما تجيوش، ما تعقلوش. شوف لك هاد الفلوس تاع الشكح، 10000 درهم تعطيها له يديرها في الجيب يطيح، ما عندوش حتى la taille اللي تهز الفلوس. الشكح اخويا، واش داك لهاد الشيء؟ كنت عايش الحياه، كنت مزيان، كنت بديت تغني، بديت تدبر على راسك à gauche à droite، واش داك لهاد تبييض الاموال؟ واش داكم لهاد الشيء؟ واش تقدوا عليه؟ تقدوا على حبسو؟ ما تقدوش تاع الحبس، ما تقدوش نتوما لهاد الصوالح هادو. والله راهم دايرينكم بحال دوك الكراكيز هادو يلعبوا فيكم. هذاك الفقيه مسكين راهم ناضوا له نفاطي بواسر، ناضوا له بالقعاد بتبييض الاموال. الفقيه 24 ساعة و24 ساعة وهو يبيض ويجمع الريفينو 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 الريفينو، حتى هو غير مدفوع. حتى هاد الريفينو راهم يبيضوا به الاموال، حتى هاد الريفينو مسكين غير مكحزين حتى هو، وانتم راكم مخلوعين. شوف اللي عنده الفلوس راه ما كيبينهمش في المواقع، فهمتوني؟ لا، اللي لاباس عليهم ما كيبغيو يتصوروا، ما يبغيو يبينوا فلوسهم، ما يبغيو، فهمتوا؟ ما هاد بوق الزوع، هاد les كراكيز، هذا ريفينو، هذا منا هذا منا، هادو غير خدامه، هادو غير بلانطويات، هادو عند سيادهم اللي راهم vraiment يدخلوا الفلوس وراهم هازين ال risque، فهمتني؟ صحاب هولندا، صحاب الالمان، صحاب بلجيكا، صحابكم فلوس راه تخرج من دبي، الفلوس راه تدخل دبي وتتبيض في دبي. دبي تقلبها تولي بيض هي هذه. المهم هاد الدجاج الضو، هاد الدجاج الضو كاملين شفتوا كاع هاد الناس اللي راهم يديروا تبييض الاموال، القواده، التجارة في البشر، بيكنباور بيكنباور غادي يهزوكم. وما تخموش اخوتي المواطنين المغاربة، ما تخموش، غادي يهزوهم وما يغويكمش هاد الشيء، ما يغويكم الحرام، ما يغويكم الفلوس اللي ما عندهم مصدر، ما يغويكمش هاد الشيء خوتي العزاز. فهمتوا؟ ناكلها حلاليه ونعقل عليها، ناكلها حلاليه ونرقد، نرقد هاني. بقى انايا ما الشكاح، وكان عندك شي تا انت يا ديك la taille هذيك غادي يهلكوك، ما عندكش تا الصحة اللي توقف 24 ساعة على 24 ساعة في live. الريفينو هذا من راه يرمي الفلوس، راه عنده يتشتو بحال الروز. علاش من وقعت الفاجعة ديال القصر الصغير، علاش ما نضتش عاونتهم؟ انت يا اللي راك الريفينو الريفينو الريفينو، الله تبان لي كاع تخلعتوا فيه. تا واحد الزوج عوجات، واحد جوج مخدرات ماشي مؤثرات، تا هما الريفينو، انا بغيت الريفينو. مبهدلات، الله يبهدلكم. الله الفلوس الله يستر. من بدات ايران تضرب وتخطا وناضوا هذوك تاع دبي يجريو في المطارات، قلت لهم قعدوا تما، قعدوا تبيضوا البيض، قعدوا، ما بغيتهمش يدخلوا هنا للمغرب. فهمتوا؟ وهذا الشيء راه ينتشر، هذا الشيء راه ينتشر، هذه القواده، التجارة في البشر، تبييض الاموال. نتمنى الشرطة العلمية التقنية، الشرطة الاخر كاع يكونوا دايرين enquête ويكونوا مور هذا علي بابا والأربعين حرامية، علي بابا les 40 voleurs. المهم هذاك الريفينو كاع ما تبقاوش تطلعوا له الشان. الريفينو الريفينو، الريافه ما دايرينش بحال هكا، الريافه ما يبينوا فلوسهم، ما يبين راسو، ما يديرش هاد الصوالح. هذا الريفي، الريفي يعرف واش راه يدير، الريفي يعرف مع من يتعامل. غادي يتعامل مع هذا الفقيه ولا يتعامل؟ non، سمحوا لي خوتي العزاز، هذا راه غير داي داك ال blaze نتاع ريفينو، طال الهضرة ديالو ماشي ديال الريافه، نقولها لكم. الله، وكما قلت لكم راه ما يقدوش يكيتيو le poste ديالهم، خدامين يوميا باش تعرفون بلي خدامين عند الناس، بلي راهم دايرينها خدمه. فهمتوا؟ يوميا الفقيه راهم ناضوا له النفطاط، ناضوا له الباسر بالقعاد ومازال قاعد. فهمتوا؟ عندك الفقيه، عندك الشكاح، عندك راهم بزاف، هادو غير اللي باينين. normalement كاع ما نهضروش حنا على الشكاح ونهضروا على راه كاينين تعرفوا ناس اخرين، راه لا داعي لذكر الاسماء اخوتي العزاز، لا داعي لذكر الاسماء. هادو راه ما كيديروش غير تبييض الاموال، يديروا تبييض الاموال، القواده، التجار في البشر، يديروهم كاع هادو، يديروهم كاع لهاد الدرجه. الشكح كاع لهاد الدرجه، يا كنت مزيان وكنت انت عايش الحياة وتغني وهذا، انا سحبت لي طلعت تدبر على راسك في دبي، ما انت راه محاطينك انت تبيض في الاموال، في البيض، تبيض في الاموال. ها هادشي راه كيجي من فلوس القمر، من فلوس القواده، من فلوس التجارة في البشر. هادشي كامل هم المصدر ديالو.